بسم الله الرحمن الرحيم. سوف نستعرض الآن Chapter 3 بعنوان Foundation of the Islamic Society في Social Studies. فسنبدأ بموضوع الإسلام أو المجتمع ما قبل الإسلام، مجتمع العرب وما قبل الإسلام. Pre-Islamic Society. The age before the rise of Islam is known as the age of ignorance. فعصر ما قبل ظهور الإسلام كان يعرف بعصر الجاهلية. In those days, the religious, social, political, and financial conditions of the Arabs were utterly miserable. كانت في هذه الأيام الظروف الدينية والاجتماعية والسياسية وكذلك الاقتصادية في غاية البؤس والتعاسة. The whole society was under the spell of paganism. وكان المجتمع بأكمله تحت لعنة الوثنية. The people were far away from the right path. وكان الناس بعيدون جدا عن الطريق المستقيم. They had no concept of state or government. ولم يكن لديهم أدنى تصور عن الدولة أو الحكومة. Nobody cared for human values. ولم يهتم أحد بحقوق الإنسان والقيم الإنسانية. Let us now discuss the different aspects of life in the pre-Islamic society. دعونا الآن نناقش ونتناول المظاهر المختلفة للحياة في مجتمع ما قبل الإسلام. أول مظهر من تلك المظاهر هو social life، الحياة الاجتماعية. The pre-Islamic Arab society was caught by a number of social evils. فكان المجتمع ما قبل الإسلام، المجتمع العربي ما قبل الإسلام، يحكمه عدة شرور اجتماعية كثيرة. The people had no moral code to act upon. فلم يكن لدى الناس أي ميثاق أخلاقي يعملون وفقه ويسلكون خلاله. They took pride in family, race and color. فكانوا يتفخرون بالآباء وبالعائلات وكذلك بالجنس وباللون. They indulged in bloody fights over trifles. وكانوا متورطون دائما ومنغمسون في حروب وقتال دموي دائما على أمور تافهة شديدة الضآلة والتفاهة. The conflicts between tribes lasted from generation to generation. وكانت هذه الصراعات والحروب بين القبائل تستمر وتتمدد من جيل إلى جيل. Slavery was freely practiced and the slaves were treated cruelly. وكانت العبودية تمارس بحرية تامة وكان العبيد يعاملوا بوحشية وقسوة شديدة. Gambling and drinking was also common. وكان القمار والميسر وكذلك شرب الخمور شائع جدا في هذا المجتمع. فيما يتعلق بالنساء, the women had no respectable place in society. فكان النساء ليس لديهم أي موقع أو مكانة مرموقة أو موقع محترم في هذا المجتمع. They were denied the share of inheritance from the property of their deceased fathers or husbands. فكانوا يمنعوا من اقتسام الميراث من أملاك آبائهم أو أزواجهم بعد وفاتهم. فكانوا يحرموا من الميراث. Many tribes buried the newly born baby girls alive. والكثير من القبائل كانت تئد بناتها المولودات حديثا وهن أحياء، يدفنونهن أحياء خوف العار وخوف الفقر. The poor, widow, orphans and the weak had no protection in society. وكان الفقراء والأرامل والأيتام والضعفاء ليس لهم أي حماية في ذلك المجتمع.
They led a miserable life. فكانوا يعيشون حياة بائسة تعيسة. Religious life. الآن نتعرض للمظهر الثاني من مظاهر الحياة في مجتمع الجاهلية أو مجتمع ما قبل الإسلام، وهو المظهر أو الحياة الدينية. Before the advent of Islam, the Arabs worshipped false gods and believed in superstitions. فقبل ظهور الإسلام فالعرب عبدوا الكثير من الآلهة المزيفة الزائفة واعتقدوا في الخرافات superstitions. They had no spiritual values ولم يكن لديهم قيم روحية. There were many idols placed in the Holy Kaaba. وكان هناك الكثير من الأصنام المقامة والمنصوبة في داخل الكعبة المشرفة. Each tribe had its own gods and goddesses to worship. وكان لكل قبيلة آلهتها الخاصة بها، وكذلك من الآلهة الذكور والآلهة أيضا الإناث، فكانوا يذكرون ويؤنثون الإناث وكذلك. Besides idols, people also worship the sun, moon, stars and wind. وبخلاف الأصنام كذلك فإن الناس عبدوا الشمس والقمر والنجوم وكذلك الرياح. They slaughtered the human beings to please their gods. وكانوا أيضا يذبحون البشر كقرابين لآلهتهم المزعومة. Every year they held a religious festival in the Holy Kaaba where the acts of dancing, singing and drinking were performed as religious rites. وكان في كل عام تقام الاحتفالات الدينية في الكعبة المشرفة، حيث كانت تقام مظاهر الرقص والغناء وشرب الخمور، وتؤدى هذه الطقوس كنوع من الشعائر الدينية religious rites. نتعرض الآن للمظهر الثالث من تلك المظاهر في حياة مجتمع ما قبل الإسلام، وهو المظهر الاقتصادي economic life. The Arabs were mostly nomads who reared cattle to live on. فكان العرب في معظمهم من البدو الذين كانوا يربون قطعان الماشية ليعيشوا عليها. They traveled with their herds of goats and sheep from one place to another in search of grass and water. وكانوا ينتقلون بقطعان الماعز والخرفان من مكان إلى آخر بحثا عن العشب والماء أو الكلأ والماء. In the Arab society, the tribe of Quraysh was held in respect. وفي المجتمع العربي فقبيلة قريش كان لها موضع كبير من التقدير والاحترام. They were traders and traveled in caravans to the neighboring countries of the Yemen, Iraq and Syria for the purposes of trade. فكانوا تجارا، كان القرشيون تجارا وكانوا يسافرون متنقلين إلى البلاد المجاورة في اليمن والعراق وسوريا لأغراض التجارة. They were well-to-do compared with other Arabs. يعني كانوا في مقام جيد أن يقارنوا بالعرب الآخرين. The Jew tribes lent money to workers and peasants on interest. وكانت قبائل اليهود تقرض الأموال للعمال والفلاحين بالربا on interest. The Jews were so strict in the recovery of interest that they even mortgaged the children and women of the debtors in case the latter were not in position to pay the interest. وكان اليهود في غاية الصرامة في استرداد الفوائد المتعلقة أو المترتبة على الربا، لدرجة أنهم كانوا يرتهنون الأطفال والنساء
للمقترضين في حال عجز المقترضين عن سداد ديونهم. Cultivation was also a popular occupation among the Arabs. وكانت الزراعة أيضا أحد المهن المنتشرة بين العرب. فإن مدينة there were two tribes, namely Aus and Khazraj, who lived on cultivation. فكانت في المدينة المنورة هناك قبيلتان يسمون الأوس والخزرج واللذان عاشوا على الزراعة. A considerable number of Arab people lived on robbery and pillage. وكان هناك أيضا عدد معتبر من العرب الذين اعتاشوا على السرقة والسطو والنهب وقطع الطرق. الآن المظهر الرابع من مظاهر الحياة في عصر الجاهلية وما قبل الإسلام، وهو المظهر السياسي أو الحياة السياسية political life. In the pre-Islamic society, the Arabs were divided into different tribes. ففي مجتمع ما قبل الإسلام انقسم العرب إلى عدة قبائل مختلفة. Each tribe had its own chieftain, and the people of each tribe were supposed to be loyal to their chieftain. فكان لكل قبيلة رئيسها وهو رئيس القبيلة، وكانت شعوب القبيلة يفترض أن يخلصوا ويتقدموا بالولاء والطاعة لهذا الرئيس. As there was no central government, the tribes enjoyed autonomy. ولأنه لم يكن هناك حكومة مركزية، فتمتعت هذه القبائل بالاستقلالية. The stronger tribe always looked for an opportunity to bring the weaker tribe under its control. وكانت القبائل القوية دائما تتطلع لنيل فرصة لإخضاع القبائل الأضعف تحت سيطرتها. In case of winning a victory against a common enemy, the tribes came into conflict with one another for securing greater share in booty. ففي حال انتصار أحد القبائل على الأخرى، فكانت القبائل تعمل على تأمين قدر أكبر من الغنائم. فما تحوز من القبيلة المنهزمة تسيطر عليه باعتباره غنيمة لها. The prisoners of war and the wounded received inhuman treatment at the hands of the victorious tribe. وكان كذلك أسرى الحروب والجرحى يتلقون معاملة غير إنسانية بالمرة على أيدي القبيلة المنتصرة.